أبو ذياد، وإن شاء الله تشاركوني فيها. ولاهم يا هل بيت غمس قلبي بولاهم، ولا أنا بعدت عنهم ولاهم، ويوم الحشر شافع بالولى، هم أهل أفضل نبي وبتوا وصية عمره، يا من لهك الموالي فد عمره، وزيارة مشهد عن ألف عمره، يا قاهر بو جهل يا مرد عمرال، ما ينطق عن هوى اختارك وصية مرجع. أنا دين النبي المختار مع القرآن لي مرجع، وعن ولاية علي الكرار بطول العمر مرجع، واللي جادل بحجي إلي ست الصحاح مرجع، مسلم هو يذكرها وبالثقلين سماها حبل، حبل بين السماء والأرض ممدود، يمن له العمر بالأرض ممدود، الموالي لين تم بالأرض ممدودي، ترج شفاعتك يا ابن الشفية. صل على محمد وآل محمد. احنا حب اهل الكساء لنا صفة، احنا حب اهل الكساء لنا صفة، قلب ملك المرتضى ومنا صفا، والحسن صاحب ليال ناصفة، والحسين اللي أبى وجاهد يزيد، وابن سجاد الدعا لله بدعاه، وباقر العلم المخيب من دعاه، وصادق المذهب وهل بيت الدعاء، وكاظم الآل اللي قضاها حديد، وعلي بن موسى وبن طه الرضا، والجواد الخاب من بمارضة، وعلي الهادي اللي بقضى الله رضا، وعسكري الآل مسموم وشهيد، والحجة بن الحسن عزنا وسندنا، وذا حلت مصيبة جو سندنا غير يا الولي منه سندنا، تظهر وإحنا تحت أمرك عبيد، تظهر وإحنا تحت أمرك عبيد. صلوا على محمد وآل محمد. ألجاج يتبع بعجاج، ألجاج يتبع بعجاج، أفواج تتبع أفواج، فكثير جئنا بضجيج، وقليل جاء الحجاج، وكثير قد بايع سبطا وهم أتباع الحجاج، فمتى جمعا نمشي صفا من خلف القائم أفواج، فمتى جمعا نمشي صفا من خلف القائم أفواج. صل على محمد وآل محمد. أبيات تخيلت فيها مشهدا ينتظره الجميع، كلنا يترقب اللحظة التي يظهر فيها صاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه. هذه الأبيات هي محاولة لقراءة مشهد سوف يحدث، وهذه هي قيمة الشعر. قد يكون الراوي والمحقق يبحث عما سيحدث حرفا، ولكن الأديب يبحث عما سيحدث شعرا، وكأني به بعد صيحة التكبير عند الحرم المكي.
يقف خطيبا ورمل عباءة جانبا وسما لم يرم لكن الإله رمى ورمى العباءة جانبا وسما لم يرم لكن الإله رمى وسقى جدار الكعبة عرقا من ظهره قد صبب الحمما شحذ النفوس بقبضة شمخت وتلت له سبابة قسما لالا أليم وكربلا بدمي يا ظالمين ستجرع ألما كل الجراح تكهربت بدمي ولفاطم عرق بينفطما ما غاص عرق في توقده إلا أثار برأسي الحمما كل الجهات تصيرت جهتي والأرض بوصلتي وصرت حما للمؤمنين ولا أذن لهم ربي بسيفي جاء منتقما ربي بسيفي جاء منتقما الصبح أشرعة وأنت سفين الصبح أشرعة وأنت سفين للآن لم يرقى لها تلحين الصبح أشرعة وأنت سفين في كل بحر للحراك قرين ما غبت لكن الجهات تحيرت أنا تضمك والرهان سكون جدف بكفك كل موج ينبري فتحا لنصرك والظهور مكين فينا تفنن كيفما شاء الهوى فالحب في طور المحب فنون سدد سهامك قاتلا ومقاتلا فالقوس قلبك والجريح يقين قاسم رمال الأرض جوفا آخرا فالحب يزهو والحقود دفين يوما سيقضى في وصالك سيدي عن ألف عمر بالجفا مقرون يوما سيقضى في وصالك سيدي عن ألف عمر بالجفا مقرون جعلنا الله وإياكم من الناظرين لهيبته ببركة الصلاة على جده محمد يقولون أن من مواصفات الموالي أنه يشكو لإمام زمانه وهذه شكوى لصاحب العصر والزمان عجل الله تعالى فرجه خذني لبابك أيها المذكور واسكب معينك فالنفوس غدير خذني لبابك أيها المذكور واسكب معينك فالنفوس غدير
يا أنت محجوب الجمال عن الورى لكن سطوعك بيننا معذور. ما رام فيك مضيق فرج ولم يلقى رحابك في الجهات تدور. ماذا جماجمنا تدك برجلهم مهر لنوركم أيأتي النور. ماذا نعيش الفقر في جنباتنا في الموت نحيا والحياة قبور. ماذا يهيجك إن صبرت لكربلاء ولفاطم والضلع بات كسير. ضاقت فلما استحكمت حلقاتها في غمدكم نصر لنا مغمور. عجل عجل لقد ضاقت بنا يا سيدي فمتى بجيشك للجهاد نسير. عجل لقد ضاقت بنا يا سيدي فمتى بجيشك للجهاد نسير. صل على محمد وآل محمد. أنا استنفذت ما لدي عن الإمام الحجة وأختم بهذه الأبيات، بس بنعرج على العباس. الشعر نوع من سقوط الأقنعة والبيت نزف من عيون دامعة. الشعر نوع من سقوط الأقنعة والبيت نزف من عيون دامعة. ماذا أقول بيوم مولدك الأبي حتى أوفي يا أمير المشرع. سقط القناع فبان ضعف ملامحي عن وصف مولدك الذي ما أروع. إن كنت تلميذا بمأتم حبكم أو كنت أستاذا فإنك جامع جف اليراع وفت عظم أصابعي وعجزت أوفي أنملا في إصبعا. سقط القناع فبان ضعف ملامحي عن وصف مولدك الذي ما أروع. إن كنت تلميذا بمأتم حبكم أو كنت أستاذا فإنك جامع جف اليراع وفت عظم أصابعي وعجزت أوفي أنملا في إصبعا. أنت الوفاء فكيف يوفى وصفكم؟ أنت الأصول فكيف توفي أفرعا؟ أنت الإباء فكيف نوفي مثلكم بالفعل في ساحاتنا المتصارعة؟ أنت العطاء فكيف نعطي روحكم حد الشهادة دون روح خانعة تتزاحم الأفكار دون وفائكم حد ازدحام الموج عند المشرع. تتزاحم الأفكار دون وفائكم حد ازدحام الموج عند المشرع. علمتنا صون النفوس بعزة حتى وإن بذل الموالي مصرعا. يا ظالمي فاسمع بليلي خلسة بلسان عباس الذي
لم تسمع أبناء عباس سيبقى عهدنا عهد القلوب وبالكفوف نوقع أبناؤه جئنا فصرنا في الوفاء أحفاد أم للبنين الأربعة. علمتنا صون النفوس بعزة حتى وإن بذل الموالي مصرعا. يا ظالمي فاسمع بليلي خلسة بلسان عباس الذي لم تسمع أبناء عباس سيبقى عهدنا عهد القلوب وبالكفوف نوقع أبناؤه جئنا فصرنا في الوفا أحفاد أم للبنين الأربعة. إن طال ليل الظلم عيني حدقت في الأفق تسأل نصرنا عن مطلعا. إن طال ليل الظلم عيني حدقت في الأفق تسأل نصرنا عن مطلع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.